أهلا بكم مشاهدينا في جديد فحوصات كورونا ومسارعة عالم التكنولوجيا للمساعدة في هذا المجال. بدأت شركة تقنية ألمانية على تطوير تطبيق يهدف إلى الكشف عن فيروس باستخدام الصوت، ويطلب التطبيق من المستخدمين تسجيل الصوت أو السعال أو العطس، وتبدأ التكنولوجيا في التعلم من هذه الخصائص الصوتية وتقارن البيانات بتسجيلات مرضى كوفيد-19. محبو الأفلام في باريس أصبح بإمكانهم تناول الفشار وهم يشاهدون فيلما من قارب على نهر السين. فرغم إعادة فتح دور السينما في فرنسا إلا أن مستويات الأشغال لا تزال منخفضة للغاية، لكن رواد السينما تمكنوا من مشاهدة عرض مجاني يوم أمس عبر ركوب 38 قاربا كهربائيا يمكن لكل قارب أن يستوعب ما يصل إلى 6 أشخاص. نبقى في عالم السينما، فبعد 6 أشهر من الإغلاق تستعد صالات السينما في الصين لاستقبال مرتديها يوم غد 20 من يونيو، وقد اتخذ المقيمون على دور العرض سلسلة إجراءات للوقاية من كورونا، فيما أبدى عدد كبير من محبي الشاشة الذهبية حماسهم للعودة لمتابعة الإصدارات الجديدة والاستمتاع بتجربة السينما التي حرموا منها لفترة طويلة. تسببت أزمة فيروس كورونا بتأجيل العديد من المناسبات المنتظرة هذا العام، من ضمنها حفل زفاف ملكي للأميرة بياتريس ورجل الأعمال الإيطالي إدواردو موتسي الذي كان مقررا إقامته في شهر مايو الماضي. وأعلن قصر باكنغهام زواج الأميرة البالغة من العمر 31 عاما في حفل زفاف خاص بحضور الملكة وزوجها وأفراد من الأسرة المباشرة. من أكثر المهرجانات شهرة التي تقيمها كوريا الجنوبية سنوياً مهرجان بوريونغ، الذي يستمتع خلاله كوريون وسياح من دول مختلفة بالتوجه إلى ساحل بوريونغ غرب العاصمة للمصارعة واللعب في الانهيارات الطينية. إلا أن جائحة كورونا أدت لإلغائه هذا العام، فأصر المنظمون على إحيائه عبر الإنترنت بالطلب من المشاركين التمرغ في بيوتهم بالطين، وقد تجاوب الآلاف مع الطلب. نختتم بخبر طريف، إذ تداول النشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي مقطعا مصورا للسنجاب يطلب شرب الماء ليقوم أحد الأشخاص بمساعدته في ذلك. المقطع يظهر لحظة اقتراب سنجاب من شخص حمل بيده قارورة ماء، ليظهر السنجاب وكأنه يطلب شرب الماء من ذلك الشخص الذي لم يبخل عليه. نتابع الفيديو. You can tell he's been fed before, huh? How do I give it water? Oh my god. Oh, so cute. Oh, that is too cute. That is cute. Yeah, that does look cool. Oh, that's amazing. You never seen a squirrel with a Oh, he's so thirsty. فاصل ونعود لمتابعة باقي فقرات صباح العربية. Oh.